كمل الجزء الخامس. ايش سوينا؟ رسمنا من هذا الجزء، هذا المستطيل المخطط لحد هاي النقطة خط عمودي طوله 55. بعدين راح نرسم خط أفقي تكملة إليه طوله 8. تمام، طوله 8. بعد ذلك راح نجيب الستنسل الدائري، نرسم لنا دائرة قطرها 7. دائرة قطرها 7 بهالطريقة. هاي مضخة، وهم نسوي لها قاعدة. قاعدة بعد ما اشرحها، احنا شارحيها بالرسومات القبل. تمام. يلا غلسوا، هي هالشكل. تمام. وراها نجيب الستنسل ثبته بطريقة أفقية، نرسم خط طوله 14. طوله 14. بعدين نرسم مستطيل. هذا المستطيل شلون راح نرسمه؟ ها هلو العفو. هذا المستطيل شلون نرسمه؟ انتبهوا وياي. هذا المستطيل راح نرسمه هنا، هو بالضبط هذا نفس الشكل. نصعد 3 من الأعلى 3 من الأسفل. تمام. والعرض مالته عرضه 18. إذن انتبهوا وياي 8. بعدين رسمنا دائرة قطرها 7. بعدين مشينا مسافة 14. بعدين صعدنا 3 ب3. تمام. وبعدين العرض مالته كان 18. كمل المستطيل. هسه اكو الجزء، انتبهوا وياي. هذا الشكل هو اخو هذا، فنفس الشي همينه تجيبون خط من هنا، تصعدوا شوية مسافة، تنزلوا هالشكل نفس الشي. بعدين همينه بهاي المسطرة، هاي المسطرة همين تاخذون مسافة 5 ب5. بهالطريقة 5 من هنا. بهالطريقة. تمام. وهذا الجزء نفسه تسووه هنا. انا راح ارسمه بدون قياسات لان هو معاد. همين تجيبون هالشكل هيك ترسموه، تسوون بيه طوبات. هاي واضح؟ تسوون مسطرة، مو تسوون مثلي يعني على مود الزمن مال الفيديو لا ياخذ مني وقت هواي. بعد هذا ايش راح نسوي؟ نجي عفوا نرسم تقريبا خط مستقيم طوله 15. واضح؟ هاي 15 ناخذ بالبداية 4 ملم. هسه هاي 15 واضح؟ ناخذ 4 ملم ونأشرها بنقطة، بعدين ناخذ 5 ملم ونأشرها بنقطة. ليش؟ من ذن النقطتين نمشي مسافة. أول شي هاي المسافة أول خط، مو أول 4 أخذناها، أول 4 ملم وأشرنا بنقطة، راح ننزل من عنده خط طوله 21 ملم. ومن الثاني راح ننزل بخط عمودي طوله 25 ملم، يعني هذا 21 وهذا 25. زين. بعدين أول خط راح من عنده امتداد نرسم خط أفقي طوله 6. تمام. والثاني راح نرسم خط طوله 12. واضح هالشكل. بعدين ايش راح نسوي؟ ثبت التي سكوير بطريقة عمودية. ثبت التي سكوير بطريقة عمودية. من هذا الخط، هذا أول واحد، نصعد للأعلى خط طوله 7. تمام. صعدنا 7. ومن الأسفل ننزل 3، يطلع لنا هذا الشكل. بعدين نوصل بيناتهن هيك. هي هالك
وراح نرسم مربع. تمام. هذا المربع العرض مالته 17 و18 نفس الشي. تمام. من الأعلى همينه. سبعتعش. ونكمل هذا المربع بهالطريقة. بعدين على جانبه نرسم 3 خطوط. هاي 3 خطوط لا على التعيين، لين تقول لي ايش قد اخذت مسافة هيجي ترسم لي خطوط تقريبا طولها 10 ملم. هذا الخط الاول، بعدين الخط الثاني بالمنتصف. واضح. بعدين الخط الثالث هيك تقريبا مسافة. قول المسافة بيناتهم 5 ملم. وش تكتب لي بابا؟ امين. تمام. ماء مذيب. واضح. امين ماء مذيب. زين. هذا الخطين اكو بيناتهم تاخذ لي 10 ملم، 10 ملم تقريبا لهنا، وترسم لي فيونكة او احنا اللي نقول عليها شنو الصمام. عاد انا هاي همنا ما راح ارسمها بقياسات لانه هواي شرحتها، جايب اكثر من رسمة. هيك اسوي لي اياها بالجزئين. هالشكل. انا دا ارسمها بدون قياس فري هاند، انت ترسمها بقياس نفس ما اخذنا. هم تاخذ لي مسافة 5 ملمين منا وملمين منا وترسم لي اياه. كمل. بعدين وين كمل هذا الجزء. هذا الجزء راح نجي شو نسوي؟ ثبت ال تي سكوير بطريقة عمودية. نصعد 3 ملم ننزل 7. 3 7. زين 6. وبعدين نرسم مستطيل. هذا المستطيل عرضه 4 لا 5 العفو، عرضه 5. تمام. وننزل همين هالشكل وبعدين نسده بهالطريقة. زين. ننزل حوالي مسافة 5 ملم ونأشرها بنقطة، ومن عندها ملم ونأشرها نقطة، يعني عملنا هنا 5 و1 ملم. هاي النقطتين أشرناها نرسم لنا خطين متوازية بهالطريقة. تمام. بعدين هو مو 5 نصه تقريبا 2.5. من 2.5 هاي ننزل من الخط الثاني، من الخط الثاني ننزل خاط عمودي طوله 7 بهالطريقة. زين. نجيب ستنسل دائري، ناخذ قياس 5 نرسم لنا قوس، العفو نص قوس او 6 أضبط. نرسم لنا نص